قالوا أنا لو بعدت عن الوطن من برا بس بعده الوطن فيي من جوا. في عندك إخواتك ما بيعرفوك شيء، 5 6 ما بيعرفوك. بدي أقول لكم يا 15 مليون لبناني، ضلكم en contact معنا، ولو شو ما صار، لو انتم بعاد ضلكم قراب منا نحن. تنصحهم يرجعوا يا تنصحهم مش هلا، بعد شوي ارجعوا اشتقبروني، خليكم. اوعكم تنسوا انه انتم لبنانية، انه لا انا بدفع، لا انا بدفع، لا انا بدفع، لا انا بدفع. بترجعوا لخيرنا ما بترجعوا. انا ولا بدي سافر، كنت سافرت، كنت قبرت الفقر هونيك. لبنان بكيت خطوط وباقي تتعود. J'ai quitté mon soleil, j'ai quitté ma mer bleue. بس بتمنى انك بس توصل لهونيك ما تخزق الباسبور مثل ما قلت لي. كيفن الغزال، انت خيي، عن جد خيي، وخاصة انت يا ريتشارد. بتعرف محبتي الك؟ مشتاقت لك كثير يا امي، قلبي عم فتفت عليكم لاشوفكم بس. نحن بنرفع راسنا بحالنا، نحن بنرفع حالنا بحالنا باللبنانية. ارفعوا لنا اسم لبنان، بدعوا هونيك بيكبر قلبي. خلينا وخلينا ببالكم. ضلوا تذكرونا.